الشعب، بحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، من اليوم أنا وليت رئيسة الحكومة، فهمت؟ يا والله واحنا عملة وعملتها بديك يا ناجي. شكون الرئيس؟ يا مي راهو يحب يطلقني، راهو مانيش مصدقة والله، لاني مصدقة. ليه يحكي بجد المرة هذه؟ تعرف أول مرة نشوف نجي هكا، تملي وليت رئيسة الحكومة وهو تقلب فرد قلبه. لحد كي نطلع البيت نلقاه حاطط لي شوكولا على ال coiffeuse. تي ليه ولا يخلي لي منشور عدد 8. شنعمل انا توا؟ ترى دبر عليا كيفاش نطلقوا ونرتاح. صار انت تحب تتشمت فيا؟ زيد كلكم كيف بعضكم، اعداء النجاح وحسودين، ما تحبوش لعبات فرحانه. زيد انا الغلطه اللي نكلم فيكم فرخ في قلبي. هيا على خير وربي سمعنا لبعضنا علم الخير. اسمعني ميسيلش كان طيبت قناويه ابعث لي. Cabinet médical بوشوشه، مرحبا بك، كيفاش نجم نعاونك؟ قلبي يا دكتور، قلبي تحرق، قولي شنو نعمل؟ Ça y est madame، ال consultation فات 45 دينار، وخذ rendez-vous بعد 6 شهور من عند السكرتير. 6 شهور يا دكتور؟ ليلي عاد هكا تلقاني يجي يطلقني وفي. لحظة بركة مدام، الناحية الطبلية ونتلها بيك. شوف يا مدام فتحية، انت اول مرة تجي لل cabinet متاعي. شنو توا؟ يا باش تريد يا خلينا نخرج. يا اخي فدلكت معاك شوية باش تحلف العرايض. يا جبدنا مدام في الراجل، تي ليه مدام فتحية؟ يا صحيح مدام ما نجيش طبيب، اما على الاقل نحاول، وفي الإعادة إفادة. هو تعرف حكاية مدام فتحية؟ يا برشا عبيد حبوا يطلعوا طب، يا اخي مساكن طلعوا مرضى. مدام القاشي عندك شوية فول مصري. اوه يا بوشوشة وقته توا هذا. تو انت ماك صحاب انت والناجي وتحكيوا لبعضكم كل شيء. تي ليه يا مدام؟ قصيناها. انت بالحق شو لازمني نعمل له انا باش يرضى؟ شفت يا مدام سنياجي ساهل ياسر، هما يحبك les cadeaux، يعني تنجم تعمل له عشاء سيار في فينيكس كارتاج وتجيب له cadeau. به نعمل عليك ملف ال cadeau، نحبك تاخذ له حاجه يحبها وتفرحه. تدلل مدام، تو نشوف لك اكثر حاجه يحبها سنياجي. يعيشك يا بوشوشة، ان شاء الله تفرح يا ربي. وانا تو نحضر dîner و chandelle. Chandelle؟ لا chandelle يا مدام، شباط، شلاكه، شابو، شبادري، تصرف. شكون الرئيس؟ يا فتحية ماذا بيك تلخص شنو تحب تقول لي في ساعة؟ في عقلك يا ناجي، الكلام الحلو الكل نحب نقوله لك. نعم تحب تسمعني الكلام، فهمت؟ لا ليه وح لطف عليك يا عزيزي. اي كول بسم الله كول. اي نقول لك حاجه يا ناجي. بالله يزيني من اللغه، وانا من اول مره ريتك حبيتك، فهمت؟ الله وقول علينا نعرفوا بعضنا من قبل، وتبدا تسال فيه بوك بحذاك ولا وشكون بحذاك في البيت، نعرف راهو اللغه هاكي، راهو اجمع راني expérimenté، راهو ما تقولش باش معرس راهو ولا، فهمت؟ الله رد بالك، والتحرش ممنوع راهو، حتى في الكيران ممنوع التحرش. يعجبش زادت في بيتي زاد هوني هكا والشماعه يشعل، حتى كان جينا في البحر يصير لنا كتيتانيك، فهمت؟ الله ناجي هات واحد تفضل. فتحية تفضل، اش تحب؟ غمض عينيك يا عزيزي، جبت لك cadeau. جبت لك cadeau ريم. Cadeau وريم وين؟ زادوها إيكغيك ولا تريمي وعملوها شوكولاتة. باهي يا خويا، يعني غمضت عينيا، فهمت؟ الله وين ترى فيها ال cadeau؟ غمضت عينيك، اي صحيت. بوشوشة كتكوت. شنو هذا يا بوشوشة؟ هذا أحسن cadeau تجيبه لسناجي. 1 2 4. سناجي حل عينيك. سلمى، فهمت الله يا دوحة، يعيشك يا طليقتي، ربي يخليك ليا، ربي يجيب لك ولد الحلال، فهمت الله. أيها الشعب، بحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، من اليوم أنا وليت رئيسة الحكومة، فهمت؟ يا والله واحنا عملة وعملتها بديك يا ناجي. شكون الرئيس؟